أنا يا رب الذي لم أستحيك في الخلاء ولم أراقبك في الملاء، أنا صاحب الدواعي العظمى، أنا الذي على سيده اجترى، أنا الذي عصيت جبار السماء، أنا الذي أعطيت على معاصي الجليل الرجاء، أنا الذي حين بشرت بها خرجت إليها أسعى، أنا الذي أمهلتني فمرعوي وسترت علي فما استحييت وعملت بالمعاصي فتعديت.